خاصة المنخرطين. مرة أخرى معناها احنا كان ما جاش عندنا 6200 تقريبا ولا منخرط ما كناش نجم نمولوا مشاريع كبيرة كما هذه. ولو الحقيقة أنا مع المنخرطين معناها متألمين، أنا متألم اليوم أن وقت هكا نركز شوية نقول احنا عندنا في شهر أبريل تتفكروا احتفلنا بالمنخرط رقم 5000. اليوم وقت نلقى زدنا 6000 واش انا كنت متخيل نحن باش ناخذ 8 و9000 و10000 معناها بعد 8 شهور. اليوم نشوف اللي المعدل تقريبا 150 منخرط في الشهر، 5 منخرطين في النهار. معناها وقت نقارن اللي حدث كما هذا اللي هو حدث هام وهام للغاية. كذلك احنا استغلنا الفرصة هذه، استدعينا ولدنا برينيس اللي احنا دائما وابدا معناها نفكروا فيه، وهو مشكور نفس الشيء معناها جاء وتعنا السفر وجاء باش يحضر معنا، واحنا باش نفرحوا به ان شاء الله اليوم كيما باش نفرحوا بقية الضيوف نتاعنا. وانا على ذمتكم اذا كان ثم اسئلة. وان شاء الله كل جمعية عندها socios، معناها les socios قاعدين يخدموا كيفاش نقولوا بصمت، ولكن فائدة كبيرة للنادي الصفاقسي والمدينة والناس الكل. اذا تفيد انت جمعية répercussion تاعها على الدنيا الكل. ثانيا يعطيكم الصحة في ال gazon، vraiment gazon extraordinaire، يفكرني في ال gazon تاع les stades تاع اوروبا، ولكن نتمنى ان ما تدركوش عليه برشا باش تخليه هكا. ثالثا هو البيع الفائدة اللمة هذه والمناسبة هذه بارك الله فيهم les socios اللي ريت القسم المشترك دي من الناس الكل. تو عندنا قداش سي توفيق، نقول سي توفيق معناها قسم مشترك والاحترام. الكورة علمتنا الاحترام لا اكثر ولا اقل، نحترموا بعضنا، قعدنا بعد العشرات السنين باقي نحترموا بعضنا الناس الكل. هكا merci merci. في استاد ما كانش gazon، كنا نلعبوا على الحصحاص ونشكرهم ياسر خاطر كانوا ناس مخلقة ورياضيين، وهما كي كانوا يلعبوا الكورة بالكيف، فهمت؟ ونجيو لهنا يفرحوا بينا، نجيو لغادي نفرحوا بيهم، وكي اللي يدوموا العلاقات ما يدوم شيء، ما يدوم كان العلاقات الحمد لله جينا بعد فترة سنين هذه بس ديما تجي ثم اللي جمهور الصفاقس الكل معاك ويتمنى لك الشفاء. تحية لقيوم ال CSS ياس برينيس. الرياضيون المتحدون ضد الارهاب ضد الجهوية، كل الناس الكل هذا هو. من غير ما تثبت مريقل واحد بواحد. مشكورين اكيد على الناس تعانيت وخذت بالخاطر وجاتنا لهنا صفاقس، الناس تعانيت في السفر. قامات الرياضة كره القدم التونسية من جميع الجهات ومن جميع الاجيال. يعني الناس هذوما خذاو بالخاطر وجاو يعرفوا ان le message très important. انا يا خويا راهي الكورة تآخي وتحارب وبعيد عن عنف وضرب، وان شاء الله احنا في تونس والقتل مقتول. عبد القادر دبال المكرم والمحتفى به من نادي صفاقسي. المكرم الموالي هيكل socios يكرم اللاعب السابق لنادي صفاقسي العب مع الافريقي ويستعد للتعاقد مع نادي محيط حربنا، فاتح ومفتاح نجاح فاتح الغربي. لاعب متألق ايضا اعطاه النادي الصفاقسي وذكرياته كبيرة مع ملعب تيميري في صفاقس، اناقة ورشاقه. كريم غربال. المكرم الموالي الزميل المتألق على دوام وفي تكريمه تكريم لقناة حنبعل، رائع في أدائه وممتاز في أخلاقه، زميلي وعشيري وذكر.